السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد وفي درس جديد. كيف دايرين مع هاد الحرارة؟ كنتمنى تكونوا بخير. المهم الفيديو اليوم تحت طلب ديال العديد ديال التلاميذ طلبوا مني عافاك استاذه بدينا الدروس ديال الرياضيات اولى اعدادي، فاختاريت بعدا نعمل هذا الفيديو نهضر لكم بصفه عامه على جميع الدروس اللي غادي تشوفوهم السنه كامله باش هكا تاخذوا فكره عليهم. كذلك نعطيكم اهم المصطلحات باللغه الفرنسيه. دونك عافاك تكون عندكم شي كالندري اولا شي كتيب اولا شي كتيب ولا شي حاجه كتبوا المفردات يعني الكلمات بالفرنسيه، وتبقى دائما ترجعوا عليهم كيف ما كنقول لكم دائما باش تشدوهم وتعودوا على الكلمات اللي كتعلق بكل ماده بالفرنسيه. كذلك سمحوا لي نهضر على واحد الموضوع. كنقرا بزاف ديال التعاليق تيقولوا استاذه راه العطله دابا بغينا نرتاحوا، استاذه ما تبدايش دابا حتى شهر 8 اولا استاذه تتبداي لنا حتى شهر 9. فغنبغي نجاوب هذه الفئه هذه. اولا فيديوهاتي اللي كنصور دابا غادي يبقاو في القناه، يعني وقت ما بغيتي ترجع ليهم غادي ترجع وتشوفهم، غيبقاو طيله السنه وقت ما بغيتي ترجع لهم، يا في هذه العطله يا في الاول يا في الدخول المدرسي اولا حتى يقربوا الامتحانات. دونك دائما هاد الفيديوهات كاينين، اون فوا كتدخل لاشين كتقلب عليهم وكتدخل اي فيديو بغيتي تفرج فيهم. هذه اولا. ثانيا انا ما تنفرضش عليك انك تتبع معايا ولا ضروري تشوف هاد الفيديوهات دابا في هاد الوقيته هادي، لا. كيف ما قلت لك يمكن لك عندك الحريه انك تشوفهم في اي وقيته. هذه ثانيا. ثالثا الواحد عنده لو شوا اولا الاختيار، يعني من حقه انه يختار يقرا واش يقرا في العطله. الا بغى شي واحد يقرا في العطله يقرا في العطله، ما بغاش يقرا في العطله ما يقراش في العطله. كل واحد حر في راسو، انا ما تنضغط على حتى شي واحد يتبع معايا الدروس او لا. داكوغ. حاجه اخرى، حاولوا ما امكن ما تشدوش غير حاجه وحده. يعني كتقولي استاذ حنا ما بغيناش نقراو في هذه العطله. النهار فيه 24 ساعه، كيمكن لك تخصص ساعه للفرنسيه وساعه للرياضيات، ساعه للفيزياء، و4 سوايع مثلا ديال اللعب، ساعتين ديال الخروج، 4 سوايع كذلك ديال انك تجلس مع لا فامي ديالك، 6 سوايع ولا 7 سوايع انك تنعس فيهم. داكوغ. دونك حاول ما امكن نهارك تنظمه وكل حاجه عطيها وقيتها. بغيتي تتعلم لغه جديده، بغيتي تتعلم مهاره جديده، عندك شي هوايه، استغل الفرصه اولا استغل في هذا الصيف هذا باش تطورها وتنميها. الى كتشوف راسك ان عندك نقص في شي مواد اللي فاتوك ومطالب انك غادي تحتاجهم في السنوات المقبله، علاش لا تعاود تراجعهم وتعاود تدارك ديك الشيء. داكوغ. دونك هذه اللي المهم كنتمنى نكون شرحت هذه النقطه هذه. يلا ندوزو نتعرفوا على اول درس في الرياضيات. قبل بعدا كنتمنى نكون شرحت هذه النقطه. حاجه اخرى غنبغي نقولها لكم، العديد منكم كذلك متخوف من الرياضيات ديال الاعدادي لسبب واحد، هو ان اللغه ياك ان زعما غادي تقراوها باللغه الفرنسيه. اللي غنبغي نقول لك ان الاساتذه راه تيشرحوا باللغه العربيه، ماشي كلهم، هذا يعني الاغلبيه ديالهم غادي يشرحوا لكم بالعربيه. هذه اولا. ثاني حاجه راه البديه هي اللي صعيبه، البديه دائما كتكون صعيبه. مي غتولفوا الكلمات بالفرنسيه راه غادي يجيكم الرياضيات ساهل. غادي نزيد ناكد على هذه المساله وغنقول لكم دابا انا عارفاكم كتثقوا فيا ياك، واي حاجه كنقولها لكم كدار، اي حاجه كنقولها لكم راه هي اللي كاينه. الا قلت لكم ان الرياضيات ديال الاولى اعدادي سهل من الرياضيات ديال السادس، غتيقوني ولا ما غتيقونيش؟ اللي غيتيقني راه غادي ناكدها لك في الفيديوهات المقبلين، واللي ما متيقنيش خلي حتى يفوت العام وشوف واش بصح الدروس ديال الاولى اعدادي سهل من الدروس ديال السادس. غنقول لكم علاش. انا كنقول اي حاجه عندها قاعده، يعني تحفظ القاعده تطبقها وانت فهمتي تكون خدمتي التمرين، فراه درس كنعتبرو انا ساهل. اللي ماشي ساهل هو اللي
اللي شي درس ما فيهش قواعد وخاصك تفكر وكل تمرين عنده طريقته، هذيك كتجي شويه صعيبه. بحال المسائل، ما عندكمش المسائل هاد السنه ياك؟ المسائل كانوا من بين الدروس الصعابين، فغي ارتاحوا. الدروس ساهلين، عرفتي ديك حفظ نجح. غنعطيك القاعده، غادي نشرحها لك بالعربيه وغنشرحها لك بالفرنسي وغنخدم معكم تمارين. صافي كافي انك تمشي للامتحان وانت متاكد وانت مرتاح، تمشي للامتحان مرتاح. ما كرهتش التلاميذ ديالي يبانوا في التعاليق وياكدوا لكم العشرينات اللي كيجيبوا في الرياضيات. ما نزيدش نطول عليكم المقدمه، ندوزو نتعرفوا على الدروس اللي غادي تشوفوهم هاد السنه ان شاء الله، اولا السنه المقبله. نبداو باول درس. الوغ لاحظوا معايا، اول درس في الرياضيات هو les nombres décimaux opération. Donc nombre décimal، عقلوا nombre décimal هو العدد العشري. اش كنعرفوا على العدد العشري؟ هو العدد اللي فيه الفاصله 4.5، 8.2، 3.4، 2.5، 10.3، 2.15. داكوغ؟ دونك الاعداد العشريه هما الاعداد اللي فيهم الفاصله. نومبر ديسيمال عدد عشري، نومبر ديسيمو اعداد العشريه. اوبيراسيون غادي تسمعوها بزاف، اوبيراسيون هما العمليات. اذا الدرس هو العمليات على الاعداد العشريه. دونك في هذا الدرس غادي نتعلموا كيفاش نحسبوا واحد العمليه مكونه من بزاف ديال الاعداد العشريه. نعطيكم مثال، مثلا 5,2 plus 3,20 moins, par exemple, moins 15,2 fois 3,4. دونك هاد العمليه هادي غادي نتعلموا كيفاش نحسبوها. صافي هادشي اللي كاين في الدرس الاولاني. كاينين طبعا لي 4 اوبيراسيون، يعني 4 ديال العمليات اللي هما الجمع والطرح، الضرب اولا الجداء والقسمه. غنشوفوهم دابا بالفرنسيه. دونك لاحظوا معايا، عمليه الجمع سي لوبيراسيون داديسيون، لاديسيون. عقلوا لاديسيون. عمليه الطرح لا سوستراكسيون، داكور. عملية الجداء لا مولتيبليكاسيون. وعملية القسمة لا ديفيزيون. دونك هادو هما لي 4 اوبيراسيون اللي عندنا: l'addition, la soustraction, la multiplication et la division. D'accord? مثلا إلا بغيت نقول 1 زائد 1، 1 plus 1 زائد. دونك زائد كنقولوا 1 plus 1 plus 2 plus 4، 5 plus 6، 8 plus 9. D'accord? Plus هو الزائد. إلا بغيت نقول ناقص، مثلا 1 ناقص 1، 1 moins 1 moins. D'accord? 10 moins 6، 9 moins 10. الضرب إلا بغيت نقول مثلا 1 في 1، 1 multiplié par 1، 1 multiplié par 1. دونك ضرب multiplié par. داكوغ؟ العدد هنا وكيكون عدد هنا. القسمة مثلا 10 قسمة 2، 10 divisé par 2. داكوغ؟ divisé par
دونك قولوا على هاد المفردات بالفرنسيه راهم مهمين، هادو الاساس، هذا لا باز ديال الماتيماتيك. صافي هادشي اللي غادي تشوفوا في الدرس الاولاني. كذلك غادي تشوفوا عمليات بالاقواس entre parenthèses، les opérations entre parenthèses هي بين قوسين. بين قوسين entre parenthèses. داكوغ. مثلا نعطيكم مثلا في العمليات غادي تعلموا مثلا 5,2 plus 4,5 fois 3,2 divisé par 3,1. داكوغ. نتعلموا كذلك هذا النوع ديال العمليات. ندوزو لا دوزيام لوسون. فراكسيون اوبيراسيون. قلنا اوبيراسيون هما العمليات، اذا العمليات علاش على لي فراكسيون. شنو هما لي فراكسيون؟ هما الاعداد الكسريه. اذا العمليات على الاعداد الكسريه. دونك كيف ما قرينا في السادس، غير هو غادي يزيدوا العمليات يتعقدوا اكثر. الدرس غنزيدو نتعمقوا فيه اكثر. العمليات الاعداد الكسريه يعني جمع عددين كسريين، طرح عددين كسريين، ضرب كعددين كسريين، وكذلك قسمه عددين كسريين. دونك هادشي اللي غادي نشوفوه في هذا الدرس. بالنسبه للمفردات، دونك انتم عارفين في الاعداد الكسريه يعني العدد الكسري لو نومبر فراكسيونيل. عقلوا نومبر فراكسيونيل اللي هو العدد الكسري. دونك لو نومبر فراكسيونيل سو كومبوز دو، يعني العدد الكسري يتكون من ماذا؟ بسط ومقام، ياك؟ دونك البسط كيتسمى نوميراتور. هذا البسط. المقام dénominateur. دونك هذا البسط وهذا المقام. داكوغ. دونك ندوزو للتروازيام لوسون. les nombres relatifs et les nombres décimaux négatifs. إذا les nombres relatifs هما الأعداد الصحيحة الطبيعية. دونك حنا كنعرفوا شنو هما الأعداد الصحيحة الطبيعية، هما أعداد ما فيهش الفاصلة. داكوغ. لي نومبر ديسيمو نيجاتيف، حنا عرفنا شنو هما لي نومبر ديسيمو اللي هو غيكون أول درس. هما الأعداد العشرية، ياك؟ زادت علينا نيجاتيف. دونك شنو كيعني النيجاتيف؟ دابا اللي غادي تعرفوا ان شاء الله في كل فيديو غادي نوضح ونفسر مزيان. دونك اللي خصكم تعرفوا ان كل عدد، مثلا عندي واحد ياك، الاشاره ديالو نورمالمون في الحقيقه راه هي زائد واحد. اي عدد ما فيه حتى شي اشاره راه عدد كيتسمى عدد موجب، نومبر بوزيتيف. اللي هو عدد موجب. دونك مثلا انا غنقول لك 100 عدد موجب، غنقول لك 20 عدد موجب، 20 راه هي زائد 20، 40 راه هي زائد 40، هو عدد موجب، ياك؟ وكاينين كذلك اعداد سالبه، دي نومبر نيجاتيف. نومبر نيجاتيف هو عدد سالب. اش كتعني عدد سالب؟ شنو هو السالب؟ هو لو موان، هو الناقص. اذا من بين الامثله ديال الاعداد السالبه مثلا ناقص 1 او لا ناقص 100. داكوغ. دونك موان 1 موان 10 موان 15 موان 5 موان 3، هادو اعداد سالبه. اذا في هذا الدرس الاولاني غادي نشوفوا الاعداد العشريه الموجبه، حيت ما عندها حتى شي اشاره موجبه،
وهنا غنتعرفوا على لي نومبر ديسيمو نيجاتيف ولي زوبيراسيون من العمليات ديالو. نعطيكم مثال باش تفهموا اكثر. مثلا غيعطيك مثلا ناقص 5.2 زائد 3.4 ويقول لك حسبها لي شحال كتساوي. كاينين قواعد ما تخافوش، قاعده غتفهمها غتعقل عليها غتطبقها وغتخدمها. داكوغ، غتخدم العمليه سهله. اذا هذا كيتعتبر عدد سالب وهذا كيتعتبر عدد موجب. ندوزو فاش فين بقينا؟ انا قلت لكبر في كاتخيام. راه ما كاينش شي درس ما تكونوش قريتوه بالسادس، كاملين الدروس مترابطين. كل درس شفتوه في السادس غادي تزيدوا تتعمقوا فيه في السابعه. دونك شنو بغيت نوصل لكم؟ انه ضروري خاص تكون عندكم لا باز. دونك اللي كيعرف راسو عنده نقص في شي درس في الرياضيات ديال السادس، رجع ريكوبيري هادشي في هاد الصيف هذا مادام عندك الفرصه انك تخدم. داكوغ، يلا الدرس قلنا شحال الرقم ديالو؟ الرابع. دونك كاتريام لوسون بويسونس دان نومبر، قوى عدد اولا قوة عدد. قوة عدد. دونك قريتو قوى العدد 2 قوى عدد 3 قريتوه في السادس ياك؟ راه كاين الدرس في القناة. عندي مثلا 2 و3 اولا 4 و2 ياك؟ قرينا القوى عدد 2 وقوى عدد 3. دونك القوة هي بويسونس. دونك هنا 2 بويسونس 3 هكا تنقراوها 2 بويسونس 3 4 بويسونس 2. داكوغ، 4 بويسونس 2 4 قوى 2 يعني 4 و3. كذلك غنخدموا مثلا العمليات. مثلا هذه زائد شحال كتساوي. داكوغ، العمليات هادو كاملين عندهم كلشي عنده قواعد. السانكيام لوسون معايا هاد الدرس ديال لي زونغل اي لي تريونغل. كذلك هاد الدرس خدمناه بزاف في المستوى السادس ابتدائي. لي زونغل هما الزوايا، عقلوا لي زونغل الزوايا، لي زونغل الزوايا. لي تريونغل هما المثلثات. دونك نبداو بالزوايا. شنو كنعرفوا بالزوايا؟ دابا بحال اللي كنديروا مراجعه شامله ياك. عندي شحال؟ عندي زاويه، عندي زاويه مستقيميه منعدمه، حاده منفرجه وقائمه ياك؟ عرفت؟ فوالا. دونك الزاويه القائمه هي انغل دروا، زاويه قائمه انغل دروا. زاويه منفرجه انغل اوبتو، انغل اوبتو. زاويه منعدمه انغل نول، انغل نول. زاويه حاده انغل ايغو، انغل ايغو. داكوغ. زاويه مستقيميه انغل بلا، مستقيميه انغل بلا. دونك هادشي كامل خاصكم تكونوا عارفينه. الزاويه باش كنقيسوهم بالمنقله اللي كتسمى رابورتور. دونك المنقله لو رابور. داكوغ، هادشي كامل خاصكم تكونوا عارفينه بالفرنسيه. كذلك عندني واحد 3 ديال الانواع ديال الزاويتين: زاويتان متكاملتان متتامتان ومتحاديتان. زاويتان متكاملتان sont des angles supplémentaires. Donc angle supplémentaire. اش كتعني سوبليمونتير؟ هما الزاويتين اللي بجوجهم ملي كيتجمعوا كيساويو 180 درجه. زاويتان متتامتان هما دي زونغل كومبليمونتير. هما ملي كيتجمعوا كيساويو لنا 90 درجه 90 دوغري. كذلك زاويتان متحاديتان اللي كيكونوا حدا بعضياتهم كيكونوا كيشاركوا بنفس الضلع كيتسموا دي زونغل ادجاسون، دي زونغل ادجاسون.
دونك هادشي كامل خصو تكونوا عارفينه بالعربيه. ندوزو لي تريونغل. لي تريونغل هما المثلثات. اذا عندي ثلاثه انواع المثلثات: مثلث قائم الزاويه، متساوي الساقين، ومتساوي الاضلاع. مثلث قائم الزاويه تريونغل ريكتانغل. ريكتانغل. مثلث متساوي الساقين تريونغل ايزوسيل. ايزوسيل. متساوي الاضلاع تريونغل ايكيلاتيرال. ايكيلاتيرال. داكوغ. دونك هادشي اللي خاصكم تعرفوا في هذا الدرس. دونك نحبسوا هنا باش ما يجيش الفيديو طويل. المهم بعدا عرفنا 5 ديال الدروس الاولانيين اللي غادي تبداو بهم الرياضيات. غادي دوزو فيهم دو كونترول، دو اكزامان. داكوغ. دو كونترول اللي غادي دوزو في هاد 5 ديال لي لوسون. دونك نتلاقاو فيديوهات مقبله ان شاء الله. دمتم على خير.